السلام عليكم ومرحبا بكم في القناه ديالي. بمناسبه عيد ميلاد ديال بنتي اليوم غنقدم لكم وصفه ديال الدونات. المقادير اللي عندنا هي كالتالي: عندنا 2 بيضات كيكونوا الحجم ديالهم صغير اولا بيضه كبيره، عندنا شويه ديال المبشور ديال الحامض، هنايا عندنا 2 معالق ديال الزبده او 70 غرام ديال الزبده، معلقه ديال الخميره و2 معالق ديال السكر سنيده، 200 مليلتر ديال الحليب، 2 خمارات ديال 8 غرام، هنا ساشي ديال فاني، اما الدقيق 500 غرام اولا على حسب النوعيه ديال الدقيق اللي عندكم. غادي نبداو ان شاء الله كالتالي. اول خطوه غادي نقوم بها وهي غادي ندير الخميره ديال الخبز كما قلت لكم، وغندير معاها السنيده، وغادي نكب معاها الحليب، ونخلط معاها كاس ديال الدقيق، نخلطو وبعد ما خلطت الخليط ديالي غادي نغطيه ونخليه في واحد البلاصه اللي تكون دافيه حتى يختمر. من بعد ما اختمر لينا الخليط غادي نزيد البيض، بعد ما درت البيض انا غادي نزيد قشور ديال الحامض محكوكين، غنزيد الملحه، شويه الملح، وغادي نزيد هاد فانيلا، وغادي نبدا نخلط. تنخلط العناصر كامله، ودابا غادي نبدا نزيد الدقيق، ولكن غادي نخلط بيديا لان الطراب ما غاديش يساعدني، وغادي ندير كاس بكاس باش نعرف القياس اللي غادي تهز ليا حيت كل دقيق والنوعيه ديالو. بسم الله. ودابا غادي نزيد الكاس الثاني ونزيد عليهم الخمارات، ودابا غادي نزيد الخمارات، وغادي نخلط مزيان باش نعرف واش خاصني نزيد دقيق ولا ما نزيدوش. ودابا غادي نزيد الزبده بشويه بشويه تندخلها في العجين، اما ديروها دايبه اولا ديروها طريفات، تكون ما تكونش خارجه من الثلاجه ديك الساعه، اذا تكون بدرجه حراره المطبخ. ودابا باقا العجين خاصه الدقيق، انا زدت واحد شي شويه وغادي نتسنى تنشوف الا كان خاصه نكمل. المهم خاصها متبقاش تلصق لكم بزاف. انا غنزيد دابا شويه، اذا غتكون هزات ليا 3 الكيسان ونص. ودابا غادي نخلي العجين حتى تختمر، وديك الساعه نشكلها ونبدا المرحله الثالثه اللي هي مرحله الطي. ودابا بعد ما خمرت لي العجين غادي نبدا نشكل في لي دونات ديالنا. نرشوا شويه دقيق، هي شويه كتكون كتلصق وانما غادي نحاولوا معاها. ودابا غادي نبدا نسرح في العجين، ما نرققهاش بزاف، نخلي دوك السمك ديالها ما بين 1 سنتيمتر صافي. هذا هو الماكسيموم ديالها 1 سنتيمتر باش ملي طيب تجينا هكاك عاطيه للعين ومنفوخه السمك ديالها
غليظ. كتحاولوا تقادوها على حسب السمك اللي بغيتو تقطعوها فيه. المهم هذا هو السمك ديالنا، السمك اللي غادي نخليه. المهم دابا غادي نبدا نشكل في الدونات ديالي على هذا الشكل. نديرو بالتكيف واحد شويه باش ما تبقاش تلصق. الا لصقات لي بحال هكا دير بالتكيف باش ما تلصقش ليكم. هانكا وهاد العجينه ما كتضيعش، هي كناخذها وكنخليها حتى كترتاح ونعاود نشكلها. دابا بالنسبه للوسط كتاخذوا اي حاجه، تقدروا تاخذوا واخا غطا ديال شي قرعه عندكم وديروه تشكلوا بها تحطوه الوسط ونبدا نقطع بحال هكا. الحين نجي هنايا عاوتاني الوسط نحاول نقاد نمشي للأخرى. هادشي هادو بغيتو، كاين اللي كيبغي يخليهم كيما هكا كيقليهم بحال هكا هما كيجيو زوينين، كاين اللي كيحيدهم كيعاود يشكلهم دونات كبار. وفوق هاد الورق كنشدو كنقطعو بحال كيما هكايا، كنحاول نقطعو هكايا. نقطعو على شكل كل وحده كنقطعها في البابي ديالها باش الوقت اللي غادي نبغي نقليهم ما يديفورماوش ليا وما يبقاو على هذا الشكل ديالهم دايرين وزوينين. دابا غادي نبدا نقلي في الدونات ديالي بهذه الطريقه باش ما يخسروش ليا. هكايا وغادي نخليها حتى تشد فيها العافيه مزيان ويدخل فيها الزيت وغادي يطلع هي الفوق. ومن يطلع كنقلبها باش تنفخ ليا باش ما تبقاش صامته ولا تبقى رقيقه. هاي دابا هي طلعت غادي نقلبها. وهذيك اللي طابت كنبقى ندير عليها كيما هكا بالزيت باش تنفخ. شتي هذه هي الطريقه باش يجيونا زوينين ويجيونا منفوخين. كنقلب عاوتاني على حساب الجهه الاخرى. الا كانت لي شي بلايصه باقي ما منفوخاش كنبقى عليها بالزيت بحال كيما هكايا. هاهي كتنفخ حتى هي نفس المشكل وكنقلب. وغادي نبقى غادا على هذا الشكل حتى يطيبوا كاملين ونوريكم الشكل النهائي ديالهم. ودابا غادي نبدا نزين في الدونات ديالي بالشوكولاط بحال كيما هكا من الوجه. وحده بالبيض غادي نبدا نزوق فيهم كل وحده على حسب التزوق كيبقى على حسب الرغبه ديال كل سيده وكيفاش بغات دير ليهم.
انا زوقتهم بهاد لي بتي شوكولا اللي كاينين. بالنسبه للبيض البيضين غادي ندير لهم الغوز. بالنسبه لهاد الشوكولا نوار غندير لهم الفرميسان، ونتلاقاو ان شاء الله باش نوريكم الشكل النهائي ديالو. هذا هو الشكل النهائي ديال الدونات ديالي بعد ما شكلته وزوقته على حسب الرغبه ديالي، وكنتمنى يعجبكم، وشكرا وبالصحه والعافيه.